صباح الخير الاصدقاء ديالي، صباح الخير. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا على خير وبخير. المتابعين ديالي، الاصدقاء ديالي، نهاركم سعيد، كونوا في صحة وسلامه ان شاء الله. نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا على خير وبخير. لكم هذا الفيديو ملي كنت في المغرب، قلت عملت واحد الدويوره ان شاء الله. ايوا قلت ارا نمشي نتغدى في عين الحسن. ايوا مشينا تغدينا الحمد لله مع الاهل ومع الاحباب. ايوا صافي اخواتي، والله العظيم من الحرارة ما قدر الانسان يمشي حتى شي موطع. خرجنا تغدينا مع طلين تغدينا. ايوا هادشي اللي كاين. هادي الطريق طنجه، كنا راجعين بحالنا. ايوا صافي اخواتي، هادشي اللي كاين. اي والله زعما المغرب غزال، ولكن في السخانه. هذه اخر مرة اللي غادي نهبط انا في السخانه بصراحه، اخر مرة اللي غنهبط انا في السخانه بصراحة انا من المغرب. هذه طريق طنجه، طريق عين الحسن. كنا ماجيين بحالنا منين تغدينا راجعين، ولكن كانت باقا السياحة ديالنا المساريه ديالنا طويله. رجعنا للدار حتى شي وحده د الليل. ايوا صافي اخواتي، هادشي اللي كاين. ف قلنا ارا نعمل لكم. شحال اللي ما نزلت الجولات ديالي، الشغل وتمارة والسخانه والعذاب الاليم. الحمد لله، اللهم لك الحمد. هادشي اللي غادي نقول لكم، ما نقول لكمش شي حاجة اخرى. سخانه بزاف، الحرارة بزاف، وتماره بزاف. واخر مرة انا قلت لكم اللي غادي نمشي فيها للمغرب اذا بارك ربي في العمار، في السخانه شهر 5 شهر 6. صافي كيكون البحر، كيكون piscine ات، كيكون كل شيء، كتكون الطبيعه، كتمتع باي حاجة. دابا هنايا ما تقدرش تتمتع حتى بشي حاجه، فهمتيني؟ فهمتوني اخواتي؟ ما تقدرش تتمتع حتى بشي حاجه. ما كاين transport، ما كاين تاكسي، ما كاين طوبيس، ما كاين حتى شي حاجه. يلاه شي جوج او ثلاثة المرات اللي مشيت للبحر صافي. لو كان ما كانش الاخ ديالنا لو ما كخدناش كاع نزلنا رجلنا في البحر، لان ما شاء الله العذاب الاليم، الطرقه مبلوكيان، الناس تمشي تخدم الخدمة ديالها ما غتخدمش. لا حول ولا قوة الا بالله، فهمتوني؟ لا حول ولا قوة الا بالله. صورني انا صور. تشاو. هادي جبرتونا طالعين بوعنان، مشينا بوعنان واحد المسارية عملنا رائعة تحفة جميلة بزاف. غنخليكم شوية مع بوعنان ان شاء الله. هادي الطريق ايام زمان زمان، هادي كنا طالعين راس الماء، واحد الاماكن تحفة وجميلة بزاف. نخليكم شوية. هاي هنا وصلنا لراس الماء، اطلع هذيك الدين الزرقاء نقدر. لا هذه بوعنان من الذي لا يعرفها، من الذي لا يعرفها، غني عن التعريف. تبرد القيلة تحيدتك هذه، تبرد القيلة بحق ما يطيحش تحيد هذه، تبرد القيلة ديك الساعة كتصوروا نمشيو للماء. لكن هذه كتحرقني في راسي وكتخرج حتى فاش كيقولوا له في الفيديو. هذه بوعنان، بوعنان جميلة بزاف بزاف بزاف، بوعنان والزرقاء، زرقاء عمرها بعباد الله ما نقدروش نمشيو لان فيها الناس كيعوموا، فيها الشلالات، الماء طبيعي، راهي فوق هيدا. لكن هنا كاين الحيوات، كاين العين الماء، الماء ديال العلاج من المعدة ومن الامعاء والقولون، رائع. ايوا وصافي، ماء طبيعي، ماء نقي، ماء تعالجت منه بصراحة. كنت انا بالمعدة ما نقدرش نقول لكم، وتعالجت الله سبحانه وتعالى عالجني ومبقاتش فيا الحز المعدة. باغا نحاول ندي الماء من هنا على القولون، كيعملنا الهضم، كيعطينا الهضم دقه واحدة ان شاء الله يا رب. بحال ما سيدي حرازم او لا اكثر. هاد الساعة هادي كانت المناظر غزالة، كانت باقا ما داتش المغرب، ولكن ما بين 8 9، فكانت جميلة بزاف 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 بزاف. كانت واحد الجلسة ولا في الأحلام، عمري ما عملتها بصراحة. ومن الوقت اللي توفات أمي رحمها الله ما عمري عملتها، كنا كنعملوها ملي كانت أمي، لأن كان كيعجبها طويجنات الحوت تما، وكانت كتمشي على السبه ديالي، الله رحمه الله عليها وسكن جنة الخلد يا ربي يا ابويا والمسلمين اجمعين. فالحمد لله على كل حال. طلعنا شربنا غير اتاي باش نهضمو، وشربنا الماء.